ايوه رنق اللي في بيده السفنجة بيده. الطريقة الصحيحة عند قيامكم بالاشتراك: بداية قوموا بالضغط على كلمة اشتراك، ثم الضغط على الجرس والضغط على خيار الكل علشان أي فيديو راح أنزله يوصل لكم إشعار، ثم الضغط على زر اللايك، وكذلك الضغط على كلمة مشاركة وإرسالها إلى جميع الأصدقاء. يلا بينا خلوكم مع الفيديو. نزق والله يعطينا سوق جديد والله. هديل ما بتعلي يا هديل. ايش هذا؟ ديري يا بابا. هذا الموقع الثاني يا بابا. غطي هذا سيب بدأت شوية بدأت صور ثاني ريان صور يا عمر يا جود رسوة يا شيخ
زكريا كي طلع لورا هذا ايش نعمل لنا نقري جيبوا لنا فاكهة شو هذا اللي برتقالة ايوه رنق اللي كبيد والسفنجة بيده يابا خلينا ننزل ندخل لك يابا سبحانك يا رب أيان هذا صغير اللي ماسك الموت سبحانك يا رب سبحانك يا رب سمعكم ابوك مرحبا ابو عدي ننزل يابا العنب شفناني يا هشام والله صوتين ايوه برتقال خالد امشي يلا لا لا ترجمي لا لا تمام